عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعينا في كل مكان. إن شاء الله النهاردة هنعمل أسهل طريقة لعمل الفيونكة بشرايط الستان. عملنا معاكم قبل كده طرق كتير جدا ومتعددة وما نزلتش قبل كده على اليوتيوب، وبرضو طرق مبتكرة جدا انت تعملي مشروع للتوك الشعر وتقدري انت تزيني بيها فساتين لبنوتاتك. إن شاء الله النهاردة هنتعلم ازاي نعمل أسهل طريقة لعمل الفيونكة. طبعا محتاجين شريط ستان عرض 4 سنتي. بعد كده نبدأ نقيس طول الفيونكة. طول الفيونكة هو 23. نبدأ نقص بالشكل ده، وهنحتاج طبعا ولاعة. طبعا طريقة سهلة جدا ومش متعبة خالص، تقدر انت تعملي منها أعداد كبيرة جدا في وقت قليل. تقدر انت تعمليها كطوق، تقدر انت تعمليها توكة، تقدر انت تعمليها بكلبسات. هنا نبدأ نقيس الجزء السفلي من الفيونكة بالشكل ده، نبدأ نقصه. نبدأ بنشوف بقى نعمل التكاية بتاعت الشريط بتاع الفيونكة. نبدأ نتنيها على بعض ونتني كمان تانية بالشكل ده. نبدأ نقص بحردة بالمقص. طبعا تقدر انت تبقى تتفنني في الالوان. بالشكل ده قصينا الجزء اللي تحت من الفيونكة بالشكل ده، الشريطة اللي بتبقى موجودة في الفيونكة من تحت. تقدري ان انتي شريط الستان فيه بيختلف كمان في الخامة، يعني في خامة جامدة شوية وفي خامة طرية. يفضل في الفيونكات دي ان هي تبقى الخامة اللي جامدة شوية، بتديها ثبات اكتر وشكل ظاهر اكتر. اما الطرية ما بيبانش في الفيونكات دي. الطرية ممكن نستخدمها اكتر في تطريز المفارش، تطريز المفارش السرير، تطريز او التطريز بشكل عام. بالشكل ده نبدأ ان احنا نساوي الطرف بتاع الفيونكة بالولاعة، ونبدأ بخيط وابرة وبنخيطه. نقلبه الاول بالشكل ده عشان بس نوريكم الاول بيبقى عاملة ازاي. نبدأ ان احنا نخيطها بالشكل ده. تقدري بقى انت تزيني بيها فستان لبنوتك، تقدري ان انت تزيني بيها مفرش عندك، عاوزة تعملي مفرش مثلا وتبدأ ان انت تزينيها في الاطراف. تبدأ ان انت تخيطيها من النص بالشكل ده، ونبدأ نجيب الشريطة ونخيطها من النص بنفس الطريقة اللي خيطنا بيها الفيونكة. الأول بنجيب الشريطة وبنقسمها بالشكل ده النص عشان نعرف منتصفها ايه، وبعد كده بنخيط المنتصف بالظبط بالشكل ده. طبعا لو اول مره تشوفي القناه انزلي اتفرجي تحت على الفيديوهات، هتلاقي فيديوهات كتيره جدا لتوك الشعر واطواق للشعر. هتلاقي مشاريع كتيره جدا لو عاوزه تبداي مشروع من البيت بمبلغ بسيط. وهتلاقي برضو طرق لعمل الدمى، وكمان برضو كل ما يخص الدمى، القماش وايه هو القماش المستخدم وكل ده، وبرضو عجينة السيراميك وازاي تعملي اشكال منها، واكسسوارات ازاي تعملي اكسسوارات تقابل المام وبنوتاتها، وايه هي خامات مشروع اكسسوارات او خامات برضو مشروع توك الشعر. بالشكل ده لفينا الفيونكة من النص. نبدأ بقى نعمل الشريطة اللي في منتصف الفيونكة بالشكل ده. بنبدأ نقص حوالي عقلتين من الاصبع، نبدأ نقصها بالشكل ده، ونبدأ نجيب الولاعة ونظبطها
بالشكل ده بنلفها 3 مرات على بعض. نبدأ نحطها على الفيونكة من النص. هتلاقوا افكار كمان ديكورات للبيت، هتلاقوا فيه خداديات الكوشنز الشهيرة. عملنا معاكم وزة بالخداديات الكوشنز، عملنا معاكم اكسسوارات بعجينة السيراميك، وازاي تعملي مشروع مجات بعجينة السيراميك وكل تقنياته. عملنا معاكم افكار كتيرة جدا ان شاء الله تعجبكم. طبعا لأول مرة تشوفوا قناتي وحبيتي افكاري، طبعا ما تنسيش تعملي سبسكرايب للقناة وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، وكل فيديو هننزله يجيلك اشعار بيه. بالشكل ده نبدأ نساوي العقدة من النص بالولاعة، وبكده نكون قربنا نوصل لنهايه حلقتنا. يا رب يكون عجبكم. طبعا لو عجبك الحلقه اكتبي لي تحت في التعليقات ولايك وشير للطريقه عشان توصل لاكبر عدد ممكن. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، واللقاء مع فيديو جديد. كان معاكم الاء جمال على قناتكم معلم الاسره السولد. مع السلامه.